راضي عن الله، مرضي من الله، راضي عن الله سبحانه وتعالى، يرضى، راض عن الناس، راض عنه الناس، حتى من شده الرضا يوزع رضا عن من حوله. تقعد مع ناس، انا شخصيا اجلس مع ناس كده لا يملك من حطام الدنيا شيء، كيف حالك؟ يقول الحمد لله رب العالمين في عافيه وستر. والله اخبر، والله مغمورين في نعم الله ولا يملك من حطام الدنيا شيء. والله يا مؤمن انا لي مريدين كنت ازورهم في الله متعمدا، لا يملك يسكن في غرفتين، هو ولده غرفه وغرفه يستقبل فيها الضيوف. لو كنت مكتئب الصدر او غير منشرح الصدر او عندي مرض او شيء، اشرب كوب ماء عنده اشفى باذن الله من شده رضا الرجل. تنظر في وجهه كده يخطر الرضا، قبول، يخطر الرضا، عنده رضا. ففي ناس والله عندها مليارات يقول لك يا سيدنا الشيخ تعبان، قلق، الولد تعبني، الزوجه تعبان، الموظفين يسرقوني، البورصه ضربتني في السوق الاسبوع الماضي. حاله من القلق، حاله من القلق. لكن الثاني مش معنى كده ان احنا لكن انت لو غني وتنفق هذا المال في مرضاة الله عز وجل، نعم المال الصالح للعبد الصالح. فلا يجوز لي ان يعني انا عندي ثلث ما اترك، هذا لا اعطيه لاحد من الورثه. الا لا وصيه لوارث، لا وصيه لوارث. انزل الحدود فلا وصيه لوارث. يعني ايه؟ يعني اللي يرث مني ما ياخدش شيء من الوصيه. يعني انا عندي مبلغ، نعم كويس، انا لي حدود الثلث اوصي به لوجوه الخير، تمام؟ ثلث اوصي به لوجوه الخير، نعم. طيب الباقي خلاص اتركه يعني يقسم بما اكتب كده، يقسم بما يرضي الله، فمن بدله من بعد ما سمعه فانما اثمه على الذين يبدلون. هكذا لازم اذير الوصيه بهذا، سناتي هذا ان شاء الله. فانا وانا اوصي بالثلث، ما ينفع اعطي الثلث من واحد من الاولاد الناس المسلمين يا ابني. لا اوصي لابني، لا الولد ما ياخدش من الثلث. الوصيه للفقير، للمسكين، لمكتبه علميه، لمستشفى خيري، هذه الوصيه، هذا هو الثلث. اما الباقي قلنا اذا كان مريضا او لم تتزوج نوصي لها. لا دي مش وصيه، ده مش لا تسمى وصيه، هذه هبه. هبها شيء. انا اهب البنت المريضه هذه او الولد الناقص هذا او شيء زياده، هذه هبه. الوصيه تكتب الان وتفض في وجود محامي المتوفى ويقول الثروه تلك لفلانه او لفلان. هذا في الغرب، هذا عندنا نشاهده الان في الحياه. وانت واثق انك شاهدت مسلمين، انت شاهدت متمسلمين. فضيلة الشيخ موضوع خطير، ولذلك احنا داخلين على اكبر مرحله، واحنا داخلين على الموت والقبر طبعا بلا شك الناس في غفله، الناس في غفله. لما يصنع هذا بحياتي يا سيدي الفاضل، انا شوف، هات لي اي شيء مكتوب مبني على كتاب وسنه، انا اطأت الراس فورا. هات لي شيء لا يتوافق مع الكتاب والسنه، انا لا اعرفه ولا اقراه ولا عندي وقت للقراءه. يعني الوصيه لا تكتب لوارث. لا وصيه لوارث، انا اكررها، لا وصيه لوارث. ما في حد ياخذ وارث من الوصيه. طب نسبه الهبه كم؟ والله نسبه الهبه دي تبع الظروف، تبع كل واحد، تبع الحاله، تبع الحاله. يعني ليست امرا مطلقا. لا الذي يهب لا يقول انا اهب لها هذا. لا اقدر. يعني مثلا اقول ايه؟ اقول والله اصل في ناس بتتحايل كبني اسرائيل. يقول لك ايه؟ انا سيدنا الشيخ عندي 3 بنات فقط، وانا حاشا لله ابدا ان اظلم او اقول انهم يغدروا بتاع، بس انا عندي بنيتين، وانت عارف ان البنات مساكين وما لهمش عائل وبتاع، فانا كتبت لهم البنيتين وخلاص. طب في شيء تاني عندك غير العمارتين دول ولا القطع؟ طبعا، عشان ايه؟ سكتني انا في مساله اللي هياخده اخوه. عندي الشقه اللي عايش فيها، لا حول ولا قوه الا بالله، بنيتين للبنتين، وشقه اللي تقسم على 7 افراد. هذا يخالف الشرع. هذا متحايل يا اخي، هذا رجل تحايل. ولا تدخل هذه تحت نطاق الهبه. شوف، الله يعلم النوايا، ان الله كان عليكم رقيبا. طب ما تضحك عليا وتضحك على الشيخ ده، ما شاء الله توكل على الله، انا اوقع على هذه الوصيه، انا شاهد معك. طب معذره حتى لا نتوه من فضيلتكم في عبير هذا الكلام الطيب، هنالك هبه ووصيه. الهبه شرعيه
الهبه شرعيه طبعا، انا اهب من اشاء. ونسبة الهبة تحدد في سياقيات الظروف. مثلا انا عندي بنت عندها سنها نعم. صغير، لسه مولوده، ما تعلمت لها بعد، ظروف عندها خاصة مرض، وظروف مثلا خاصة. عندي ولد له ظروف هكذا. هذه من الهبه. هبه. اما الوصيه فاوصي بالثلث مالي لجهه خيريه، لبناء مساجد، لعمل وقف. خير، لوقف لله مثلا، هكذا. والهبة مثلا لا نستطيع أن نقول إنها ثلث مثلا. لا تحدد، ليس لا تحديد، لا. ولكن تحددها الظروف العامة. ما اعطيها لمن وما هي الظروف؟ بشرط أن يتقي الله سبحانه وتعالى. النية بتاعته خالصة لله، ما يملش. وليعلم أن الله يعلم خائنة الأعين شوف وما تخفي الصدور. اقبل الحق ولو من بعيد بغيض، واردد الباطل ولو من حبيب قريب. الحق وهذا باطل، هذه المشكلة. ولذلك في الدعاء نقول ايه؟ اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. صح. هذا لان الانسان ما دام يستعين بالله الله يعينه. صحيح. نعم. يعني فضيلتكم الآن ذكرتم عنده عمارتان يكتبهما أو يهبهما للبنت وشقة توزع على باقي الأسرة. ما يحدث عكس هذا؟ يعني يذهب كل الميراث وما لديه من أموال وعقارات إلى الولد لأنه ولد، أما الإناث فيخرجون من دائرة هذه القصة. هذه مصيبة أخرى، هذه مصيبة أخرى. أنت دخلتنا كده في بلوى أخرى. يعني الله أكبر. الله، يعني هذه كارثة. لماذا؟ أنا هل الأولاد هؤلاء الذين كتبت لهم، هو يقول لك إيه؟ أصل الأولاد دول كانوا معايا في العمل على مدى 30 سنة. صحيح. كيف يعني يذهب مالي للغريب؟ يقصد بمن الغريب؟ زوجة بنت. الذي استأمنه على ابنته لم يستأمنه على قطعة أرض أو على جزء من شركة أو غيره. أنا ماليش دعوة بزوج بنتي، يعني دعوة ببنتي التي ترثني. لا نقول ان البنت حينما تطلق ستذهب الى اخيها وعنده الاموال ينفق عليها. ولو ما شاء الله على اخيها، ما شاء الله، اخوها الان ما شاء الله كله حنان، والله ولا يعرف الحنان قلبه. طب يعني كان قديما الشاعر يقول بنونا بنو ابنائنا وبناتنا بنوهن ابناء الرجال الاباعدي. ما هو الرجال الاباعدي لان قال هذا شاعر من العرب الاباعدي، ملوش دعوه بالاسلام. هذا لا دخل له بدين زوج بنتي مننا؟ زوج بنتي مني. الله معذرة ازاي مني؟ ده واخد اغلى شيء عندي. تخيل ابنتي التي اخشى عليها اذى الكلم اعطيها له واستأمن عليها، هو جزء مني. كم كان علي بمقامه ومكانته عند حبيب الله صلى الله عليه وسلم لانه زوج سبحان الله فاطمه. كم كان مقام عثمان لما ماتت رقيه ثم ماتت ام كلثوم، وكان الصحابه يعني تضاف. قال والله الرسول والله لو كانت عندنا ثالثه ما زوجناها الا لعثمان. سبحان الله. هذا زوج ابنته، هذا زوج ابنته. سبحان الله. يعني فالزوج ابنتي انا اعتبر ربما لان ليس له اولادا بنين. نعم. ربما لان ليس الرسول لا رسول قدوة، لا ليس هذا. لا. اولا زوج ابنتي هو اغلى الناس عندي لان عنده اهم شيء عندي، عنده فردة كبدي، عنده اهم كيان موجود عندي في البيت هو قد اخذه واستأمنت انا عليها. نعم. طيب. نعم. بس بنقطة. نعم. يتقي الله رب العالمين من يوصي للاولاد للذكور دون الاناث، ويطمئن ان فيهم واحد ناصح او يعني يتقي الله ولا يوصي. نعم. الوصيه لا تجوز لوارث لابنه. تمام. لا انه يعطي لا هذه الشركه المؤسسه وهذه البناء باسم الاولاد دون البنات. لا يجوز مطلقا. شوف سوف يرى مغبة ذلك في قلبه. ولا يكتبها عقدا بيع وشراء لديه في الحياه الدنيا موثق في الشهر العقاري. هذا تحايل على رب العباد. يخادعون الله وهو خادعهم. يخدع من؟ انا احذر من هذا. يكتب بيع عقد بيع وشراء، يكتب على انه قبض الثمن جميل. يكتب صكا لنفسه لدخول النار. بس هو هذا الكتاب دي يكتب صك لدخول النار بنفسه، لان الولد كبر في المؤسسه ويعرف ادارتها. جميل. ياخذ راتب المدير. وما انا المؤسسه دي ما فيش ابن يجيب مدير براتب كام، لا ياخذ زياده، بس هو مدير في المؤسسه وامين عليها لحساب اخواته. ما مقدمات الوصيه؟ اولا مقدمات الوصيه، اولا انني قادم على رب العباد عز وجل، وانا اكتبها استحضر هذا. نعم. انا قادم على رب العباد، فلما اكتب الوصيه اكون في حاله صفاء ذهن، ان هذه الوصيه تخص اول مرحله من مراحل الاخره. ماذا قال ابو بكر في اواخر لحظات حياته؟ هذا ما عاهد عليه ابو بكر ابن ابي قحافه في اخر عهده بالدنيا خارجا منها، واول عهده بالاخره داخلا فيها.
اقول. كتب هذا عشان يدي وصيه لعمر ان اولي على المسلمين، ثم اخذته غاشيه اغمى عليه. الكاتب عثمان، فعثمان بسرعه كتب عمر بن الخطاب. قال اقرا عليه بعد ما افاق، اقرا عليه. قال اولي عليكم عمر بن الخطاب. قال جزاك الله خيرا ما كنت الا اقصد. سبحان الله. ابو حامد الغزالي في يوم موته بعد صلاه الصبح قال اريد ان اقابل الملك اليوم. قال عادي ابو حامد يروح يقابل السلطان ويقول له كلمتين موعظه. ماذا تريد؟ وكان متزوج وعنده اولاد، عنده 55 عام. قال اريد ماء لاغتسل وثوبا ابيض. المهم تاخر داخل الغرفه، كسر الغرفه عليه بعد وجدوه نائما على جنبه الايمن بعد ان اغتسل ولبس الثوب الابيض وصلى ركعتين وجدوا مكان الصلاه، ووضع خده على كف يده تحت خده هكذا وترك ورقه. ماذا كتب فيها؟ قل لاخوان راوني ميتا وجدوا ميت فرثوني وبكوني حزنا أتظنون بأني ميتكم؟ ليس ذاك الميت والله أنا عصفور وهذا قفص طرت عنه أبتغي مرتهنا لا ترعكم هجمة الموت فإنما هو نخلة مما هنا. المهم إلى أن قال يعني وأنا اليوم أناجي ملأ وأرى الله جهارا.